السلام عليكم خوتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خوتكم ناديه، جيت تقديت هاد التقيديه هادي، جيت نشاركها معاكم. شوفوا، شريت هاد الفقوس، يلا دخلت من السوق دابا. شريت هاد الفقوس بلدي، لكن الغلا يا خوتي الغلا. شريت هنايا السلاوي، واحد جوج سلاويات ها هما، السلاوي باقي خضر زوين. وخديت يا سيدي، تميت غادي وانا نلقى واحد المراة كتبيع هادشي ديال الزراع والذرة وداك الشيء، خديت من عندها هذا قمح بلدي. شفتوا؟ هذا قمح بلدي. وسيدك عليا غتلصق فيا سيدك عليا. المهم، وشريت هادي تشيشه بلديه، وخديت هذا شي يقولوا ليه الزميطه، فهمتوا؟ هذا هو داك الشعير كيطحنوه باقي خضار وكيقلوه، ما عرفتش الطريقة ديال. المهم الزميطه كتكون رويحتها زوينة. هذه زميطه قالت لي، وهذا الشعير، وهنايا القمح. يا خديت خوتي واحد الكويلو ديال التفاح. المهم دزت عند الكزار، هذه هي التقاليد تاعت العيد. خديت اخوتي كيلو ديال la dinde، هذا هو اللحم ديال العيد اللي غادي، كيلو ديال la dinde درتو، ها هو قطعوا ليا الكزار قطيعات صغيورين تاع la dinde كيلو. وطرقت الكزار، قلت ليه شحال اللحم غنمي؟ قال لي 2600. وخوتي الغلا، انا شريته غير ب 95 درهم، هي شحال؟ 1900 السيمانة اللي فاتت، واليوم صابحين دايرين ليه 2600. هانتوما خوتي، هادي راه 3000 ريال، هذا في هاد الضليعه وداك الشيء. المهم قلت ليه دير ليا كيلو، ملي عبر قال لي دابا جاتك في هاد اللحم 3000 ريال غنخليه. قلت ليه صافي خليه هنايا، هادي 3000 ريال دابا الحيمات تاع العيد. حنا ما غاديش نشوو، ما غنشوي، ما غندير حتى شي حاجة. هاد الحيمات راني غادي نفور عليهم كويلو، غنقسمو بين جوج. المهم خديت معايا هنايا هذا فروج، ان شاء الله لهذا نهار تاني عيد ندير هاد الفروج ان شاء الله، غنصو ماشي تفرج. لا، الا كنت غادي نحمرو مع ندير لي بحال الطياب ديال العراسات، ندير البصله وداك الشيء وندير فوق منه البطاطا فريت. غادي ندير هاد الفريريج كامل. ايوا هنايا خوتي هذا فريريج قلت ليه قطعوا ليا، ها هو هنا غتلقى كلشي بميكتو كي حطيتو. هذا قلت ليه قطعوا ليا تقطاع ديال المقله، ها هو هنايا. المهم هادشي اللي كاين، هادي يا خوتي قضيتي اللحم العيد، هادشي اللي كاين. الله ما من هذا ما صافي ما كايناش الضحيه، خصنا من ما نشوو، ما نديرو حتى شي حاجة. المهم هذا انا ما غنشوي، ما غندير دواره، ما غندير حتى شي حاجة. الحيمات اللي عندي هما اللي صافي غادي نديرهم ان شاء الله، الله يجعل البركة. ها هي كيلو شي حاجة، هادشي اللي كاين. شريت هادشي 3000 ريال، ها هي هادي هنايا 3000 ريال، وما غنديروش كامل ان شاء الله، غادي ندير غير النص والنص الاخر تاني حتى مرة اخرى نهار العيد ان شاء الله نفور عليه هاد الشويه النص هانتوما، وهذا مرة اخرى. المهم الانسان ما يبدرش داك الشيء. غندير هاد الحيمات غنقسمهم بين جوج، هذه 3000 ريال غنقسمها بين جوج. المهم خوتي، وعندي هاد القطيعات هادو ديال la dinde كيلو، ها هو هادشي اللي كاين. وجوج فريرجات، واحد خليته صين وواحد خليته هنايا ديال الشوا في المجمر ولا في المقله. هادشي اللي كاين، هذه هي قضيتي ديال العيد، هذا هو اللحم اللي خديت. والمهم عرفتي الناس تجري على الدواره وتجري على داك الشيء خايب، وداك الشيء بنادم ما مضحيش. ما خصش بنادم يشري ويبدا يدير الدخان ويشوي وجيرانو يبقاو يشموا في الدخان وداك الشيء، و لا حشومه. انا فيا انا ما نشري، ولكن لا. انه صافي العيد، سيدنا الغى العيد، صافي الله يجعل البركه. بنادم يشري غير باش هذاك النهار بنادم باش يفور ولا شي فريريج ولا جوج، الله يجعل البركه. وهاي خوتي، عرفتي الناس كتجري على الحواله وتجري وباغيين ما عادش يشرو الدواره وشراو، وشرا كاين اللي شاري نص حولي، الله يستر العيب يا خوتي وحق الله. المهم انا هذا هو اللحيمات اللي شريت، هي قلت لكم 3000 ريال، غنقسمها بين جوج. شتي هاد النص نفور عليه نهار العيد، وهاد النص راني ندير نصبو، قال لي راسي نصبو مع السلاوي، هاد نصيص الاخر الله يجعل البركه. ايوا وعندي هاد الفرايريج، وهذا قطعوا ليا راه مقيت تاع مرصوات. هادشي اللي كاين، هذه التقاليد ديال العيد في اللحم، الله يجعل البركه، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. والانسان خاصو يكون يعني العيد ما كاينش، خاصنا ما نوضوش نشرو اللحم ونشوو ونشرو الكبده ونشوو ونديرو الزنان ونديرو داكشي، لا حشومه. هو هذا خوتي، جيت نوريكم قضيتي ديال العيد هذه. انا تشهيت يا خوتي نفور على داك القمح هذا نفور عليه نهار العيد وقيله مع الحيمات، صلاة على النبي. وهاد النصيص هذا غنخليه نهار اخر. هادشي اللي كاين، ولا جوج فريرجات، الله يجعل البركه. الانسان راه دائما واكل اللحم، خاص انسان يكون ما يخرجش بحكاية ما كاينش العيد، خاصنا صافي ما كاينش العيد، ما خصناش نشوو ونديرو الزنان ونبداو نشوو ونشرو الدواره. وعرفتي الدواره شحال ولات دايرة؟ ولات دايرة 700 درهم، 14000 ريال. وعلاش بنادم هكايا ينوض حشومه. المهم اخوتي انا عادية، مازال هاد الشيء غتجي عندي الوالدة وغتاكل معايا هاد الشيء، هاد النصيص هذا وهذا غنفور عليه هاد السميده هادي مع شوية سلاوي خوي الزوات. هادشي نهار العيد نفور على هاد قطيعة جوج، وهاد القطيعة غنديرها نهار تاني عيد ولا تالت عيد، صافي الله يجعل البركة. كويلو قادني وشايط. وهادو ان شاء الله مع تيكونوا دابا الجزاره سادين صحاب الدجاج، جبت هادو نديرهم في المقايله، هادو مع بصيله ومقايله مع شوية البصله وداكشي نديرو في مقايله. وهاد الفريرجات جوج راني نخليهم، هذا نديرو عاد يجي عندي شي حد غادي نديرو، قلت لكم نحمرو بحال تحمر العراسات بالبصله والدغميره وداكشي، ونقلي شوية البطاطا فريت ونديرو. وهذا غنخليه تا هو المقايله. هادشي اللي كاين، هذه قضيتي ديال العيد، الله يجعل البركة واللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. خوتي هادشي اللي كاين. المهم كل واحد خيره في دارو. و المهم دابا هذاك الشيء القناعة كتجي في القلب. راه فينا حنا من نوضو نشرو حنايا كثير اللحام وداك الشيء، ولكن لا صافي هاد الشيء الله يجعل البركة. كويلو قاد كيلو اللحم غنمي، الله يجعل البركة. لا العيد ما كاينش، خاصنا ما نخرجوش على اسمو عليه. انا ما غنشوي ما المجمر، انا غادي صافي نوضرو، ما كاين لا شوا لا والو خوتي. قلنا نهار العيد غادي ندير هاد جوج قطيعات هما نفور عليهم، وهاد القطيعة غادي نصبها مع السلاوي نهار ثالث عيد ولا المهم رابع عيد. وهاد الفرايرجات راه جا عندنا شي ضيف راه نحمروا هاد الفرايريج، والله يجعل البركة. هادشي اللي كاين خوتي، هادي قضيتي ديال العيد، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. واحد السيدة البارح جمعت معايا وقالت لي ما عرفتش اشنو غادي نشري وشنو هادي وشنو هادي. قلت لها قالت لي بغيت تشري دواره وبغيت تشري، وانا نقول لها شوفي راه غادي تشري الدواره وراه حرام داك الشيء، بديت دير الزنان وجيرانك كيشموا. لا قلت لها اختي ما تشويش، شري شي كويلو ديال الغنمي هكا وفوري نهار العيد وصافي، ونهار تاني عيد ديري شي فريريج تاني بمحمر وهذا وصلى على النبي. وها العيد هو فات. قالت لي ياك، قلت لها هادشي اللي ديري، قلت ليها ومسكينه. وهذاك الشيء اللي جات معكم فيديو كاين اللي تالف ما عارفه اش يدير. هادشي قلت لها فعلا، قلت لها انا شوفي غنشري شي كويلو ديال الغنمي ما نفوتوش، وقتيعاتو على دانت هكا الا بغيت نديرهم مقايله ولا جوج فرايرجات، الله يجعل البركة. وهذا الشيء راه كثير. ايوا خوتي هو هذا. والغلاوات الكحله عرفتي كلشي تزاد، كلشي تزاد، كلشي غلا. وهذا خوتي، نتمنى لكم الصحة والسعادة وراحة البال. والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. انا درت هذا الفيديو غير بحال دابا كي شي عيالات ما عارفينش اشنو يشرو، كاين اللي كيجري على الدواره وجاري بنادم كويلو ديال الغنمي. الله يجعل البركة، قاد تبارك الله، وبنادم شري فريريج ولا جوج، الله يجعل البركة. صافي الانسان يكون مرضي الوالدين ومرضي الملك ديالو، وبنادم يكون يدير الرضا من كل الجهات. هو هذا خوتي، الى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. باي باي.